هيا خاوتي نروحوا للطوموبيلات واحد اخرين تاع مرسيدس. المهم خاوتي رانا قلنا لكم الغلا والكوا زعما بيناتنا. هذه la Classe E 220، 49960، قول 50000 وما تحشمش. 50000، 2020، 18000 كيلومتر، 9 vitesses، 194 PS، diesel، وهاو السعر تاعها 50000 خاوتي اورو. على سعر البنك خاوتي تجيك 750 مليون ولا. وراهي قريب المغرب على بها، وهنا كاين تيندا على بها ما يشبان مليح. المهم خاوتي المرسيدس راهي بالركله، بصح خاوتي غالية. وهنايا خاوتي باش غير معلومة، هنايا parking تاع طوموبيلات تاعهم تاع مرسيدس، منها يبريزونطيوهم منها باش يديروا البلاصة. هذه خاوتي la Classe E 300 DE، شحال دير؟ 39990، 2019، ماشي 110000، 9 vitesses، 194 PS. هاي السعر 600 مليون خاوتي، بسعر البنك 600 مليون. وهذه الخريده الزينة هذه خاوتي ثاني la Classe E كيما هي خاوتي، شنو 49000. ما كان لها نصوروها parce que صورنا خوتها هذه لانها ماشي ماشية بزاف، 55000، 194 PS. الاخضر هكا شوف شوف الشبوب والهبوب شوف.